عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم راح نعلمكم كيفية تسوي خطة بدون حارس. والله العظيم ما جاي اكذب. هسه تجي تطب على PES وتشوف. تعالوا وياي حتى نعلمكم كيفية نسوي خطة بدون حارس حتى نلعب وياكم. تمام، يلا خل احط توني الحارس. نجي تغيير، لا مو هسه، هاي هسه. نجي هنا اعدادات الفريق الاساسي، تجي طب هنا امريكا الجنوبية، الدوري البرازيلي، تجي ثالث، مو ثالث فريق، شوف شوف شوف، تنزل بالميرياس، تجي تطب عليه. كملنا، تجي على تغيير التشكيلة وتحط افتراضي، راح تصير وياك هاي التشكيلة. نجي نلعب بيها وياكم. تدريب فريق الأحلام، تدريب حوض، تدريب هجوم. يا الله توكلنا على الله. أريد أشوف شلون صاير الدفاع. هو يعني كان عادي، بس يعني حارس عادي. والله أريد واحد يشوت علي، ما أقدر، حرامات. نجربها بجيم وتشوفونها بعد. والله العظيم أقسم بالله مو ذكاء اصطناعي، أقسم بالله وحق الإسلام، والله العظيم مو ذكاء اصطناعي، والله العظيم. تمام شباب، يلا شباب، سلام عليكم.